شلون يا الله؟ استحي انزل اسلم على اهلي. ليش كل عيد يجيني هذا العشور؟ الشعور اقصد. نوب هذا غير يقعد نروح ننزل سوا. احسن شي اروح انام بكة الضيف. استغفر الله، الله خرجه. لا مو صوتك. شنو كيمياوي؟ كيمياوي، طقوله كيمياوي، كيمياوي. النهارده كان كيمياوي. شنو ما تمشي الريحة ما جت هاي. ماكو ريحه. قم والله قم. قم قم قم. قم. شنو منين جت؟ تخنق. هاي منين جت هاي؟ هاي صار لها كم سنة ما غاسل جواري. والله شنو هاي؟ استغفر الله العظيم، من جاب هذه؟ انا ارجع انام. استغفر الله استغفر الله، كيمياوي. شلون بالشريعة هاي انت مال نوم. شنو هاي؟ شنو هاي؟ استغفر الله، شنو هالاحلام اليوم؟ استغفر الله العظيم، شنو هالاحلام اليوم؟ ما ادري داخل شيطان براسي ما ادري. طيب هذا نفس الشيء احلام. استغفر الله العظيم، شنو هالاحلام اليوم؟ استغفر الله، خلنا ننام خلنا ننام. استغفر الله العظيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حاضن المخدة عمي مالي ومك حديقة قم. يا صيح كيف خالص؟ ايش بيك خالصني من الصبح؟ شو تريد؟ استحي انزل اسلم على اهلي. شلون؟ ليش تستحي؟ عيد اليوم. هسه كل واحد يستحي يسلم على اهلها. شلون صار؟ خلنا اقوم اغسل لا اتاخر. استغفر الله، شنو قلت؟ عيد اليوم. عيد اليوم؟ اروح اكمل نومتي. ولا اللي يقول استحي من فوقها. لا ولا كان استحي من ام ما ادري، يمكن مو انت البطل، انت اشجع واحد بالبيت، انت الشاعر. اي يعني شاعر انا شو اسوي يعني؟ مو ذا شاعر يعني شنو شو اسوي يعني؟ اعطيكم شعر؟ خل اعطيك شعر عن العيد، انا كاتب عن العيد. يا امي من يجي العيد ما اريد اشوفك، ما اريد اشوفك يا العيد. شنو هاي؟ اعوذ بالله. ما يا يما من يجي العيد ما اريد اشوفك، روحي للزيارة اسوي شارة، يعني استحي اشوفك. هاي شلون السالفة بالعيد؟ هسه العيد وقتي. استغفر الله العظيم، خلنا اقوم اغسل وجهي. عمي لا تستحي، هاي امك يا اخي، يا اخي هاي امك. هسه كل واحد يستحي من امه. شلون مو انت البطل جاكي شان تصير جريء؟ يا جاكي شان هسه شنو؟ ما حد جاني ولا شفته والله. يا ايش بيك؟ يا لك اسمه جاكي. جاكي عمي والله ما اجاني. ولك اسمه جاكي مو جيك. انت مو تقول جاكي؟ ايه والله ما اجاني. ولك اسمه جاكي شان. يلا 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 يلا. خلنا نروح نغسل وجهك. شي غسل وجهك؟ استحي. انزل قبل. انزل قبل. يما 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 لك لقيت امي. لقيت امي، لقيت امي جوا جوا. لقيت قاعد تغسل وجهي. يما يما يا يما يما يا يما مو اجا العيد يا يما يما. مو كنت نايم. استغفر الله العظيم، صدق نسيت اقول لك. يا اخي احسن شيء نكمل نومتنا اليوم. الحين مو طبيعي انا عفتي. لا والله وحق ربك انت غبي، انت غبي. مسبح، هو مسبح انت ساريكي. نام نام يلا. لا انت تعرف شنو حلم قبل تروحك؟ ولك الحلم بصاكه، تخبر الحلم بصاكه والله. خلينا نتزاق مالكم ثاني والله. نام نام بسرعه، لا قبل اطفر. نام بسرعه قبل اطفر. نعم نعم. نايح تروح، امشي نام بسرعه. يلا. كيمياوي كيمياوي. طقيت روحي انا. السلام عليكم. سلام. مساكم الله بالخير والصحة والعافية. مساك حبايب قلبي. طبعا مو نسيتني من قلب. مساكم الله بالخير والصحة والعافية، ومقدمة لكم رمضان كريم علينا وعليكم والله أكرم. انتظروني بشهر رمضان الكريم، ان شاء الله راح انزل فيديوهات، افلام وبرامج وتحديات. ان شاء الله بشهر رمضان راح انزل. كل ما عليك سوي like للفيديو واشترك بالقناة حتى يصلك جميع فيديوهاتنا. ولا تنسي عندي قناة على التليجرام، ضيفني على التليجرام، ضيفني على الفيسبوك حتى نتواصل. ليش ما يضيفني؟ ضيفوه ضيفوه ضيفوني سوية. وقبل لا هاي اقول تحية الى كل شخص يستحي يسلم على اهله بالعيد. طبعا هاي صايرة هواي، لا يقول ما صايرة. انت اذا صايرة بيك قول صايرة بي بالتعليقات، واذا ما صايرة بيك هم سولف لنا جو بالتعليقات. الشعر يقول: ليش تستحي من اهلك بالعيد تسلم وانت ما تسلم؟ ليش؟ ما تحكي لي؟ ليش؟ حبايب قلبي مثل ما قلت لكم ضيفوني على الفيسبوك وعلى التليجرام. والله قلت تليجرام. بالمنطقة. منطقاتي. حبايب قلبي مثل ما قلت لكم راح اخلي الروابط مال الفيسبوك مالتي والقناه مال التليجرام ما يمشي اشترك بيها. وهسه الساعة ب 12 بالليل. ويسمونه تلقاهن بالصندوق الوصف الروابط. صندوق شنو؟ اي هو صندوق. وصندوق الوصف وبالتعليقات تلقى الروابط مالتنا. اشترك ودز لنا طلب صداقه. الى اللقاء. كرار البصراوي، حسين البصراوي، تحياتي. سجاد البصراوي. انتظروا ان شاء الله رمضان. الى اللقاء.